السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم قناتنا علاج في دقائق. اليوم راح نتحدث عن سلسلة حلقات عن المودرة وكيف أنه نعالج به. علاج المودرة علاج رائع جدا، ممكن الإنسان بدون دواء بدون أي شيء، بس مجرد يستعمل أصابعه الخمسة، لأن كل أصبع من هاي الأصابع هي عنصر من العناصر اللي هي النار والماء والهواء والفضاء وعنصر الأرض. هاي كل العناصر الخمسة الموجودة يستطيع الإنسان به أنه ما دام عنصر الشمس موجود، والشمس هي أهم شيء بالحياة، واللي هي يعني كل الكائنات الحية بدون شمس ما تقدر تعيش. اليوم راح نتحدث عن ظاهرة جديدة اللي هي كيف نتعامل مع المودرة بطريقة بسيطة. مجرد أنه أنت تجلس على أرض، حشيش، أي شيء آخر، حتى الطاقة السلبية مالتك تطلع على الأرض عن طريق الإيرث. يعني أي حاجة مثلا شغلة كهربائية عندك تنتل، يعني يصير بيها نتلة أو بيها حث كهربائي، راح بس مجرد نضع واير إيرث على بالأرض راح تتسرب الإلكترونات الزائدة بالضبط ما يحدث بالجسم، لأنه الجسم عبارة عن كهرباء. فاليوم هو اللينج مودرا نستعمله بهالشكل هذا، راح نشبك ايدينا بهالشكل هذا، نشبك ايدينا، والاصبع هذا الايمن، شوفوا الاصبع هذا الكبير، الاصبع الابهام الايمن تخليه اعلى، وتجيب الاصبع الايسر مال الابهام وتضعه فوق الاصبع الايمن بهالشكل هذا. بهالشكل. فانت راح تقوم بهالشكل هذا، وايديك بهالشكل هذا تخليها يعني بشكل مستقيم، يعني مو تخليها بهالشكل هذا، لا تخليها بهالشكل هذا. طبعا هذا العلاج نستعمله يوميا من 15 إلى 30 دقيقة، ممكن أن نقسمها إلى وجبتين، 15 صباحا 15 مساء مثلا، أو على أي وقت أنت تحتاج أنه تقوم به. هي مجرد تأمل بسيط، لأنها هي يستعمل اليوغا والتأمل بهذا العلاج. يعني كل شخص يستطيع أن يعمل هذا، بس مجرد يغمض عينه ويسوح، ويعني يفكر، لا يفكر بالأشياء الموجودة، خلي الأشياء كلها صامتة عنده، بس مجرد نفس يصعد وينزل بشكل رتيب جدا، مجرد غمض عيون يعني، وتعمل بهالشكل هذا، وأصبعك هذا اللي فوق. هذا طبعا يفيدنا وقت الشتاء، مهم جدا. هاي اللينج مودرا تفيد وقت الشتاء، خاصة وقت الشتاء احنا نشعر بالبرودة الزائدة، فيصير سعال، ربو، حساسية، غيرها من الأمور هاي اللي تصير بالجهاز التنفسي، يخلصنا منها إذا احنا يعني عملناها بانتظام يوميا. بالإضافة إلى أنه العمل المهم عندها بهاي العملية اللي هو حرق الدهون. يعني الإنسان اللي عنده سمنة، عنده شحوم ببطنه، بأكتافه، بأردافه، يريد يتخلص منها، يعمل هذه المودرة، لأنه عنصر الشمس والحرارة موجود عنده بالأعلى، كأنما شمس أو حرارة يعني فوق جسمه تصير، فيتخفف من هذه المشكلة اللي عنده، فاللي يعني تقلل من البرودة بشكل، وأيضا ينظم حركة يعني الحرارة بالجسم. وإضافة أخرى بأنه المودرا اللينج مودرا تفيدنا في حالات زيادة المناعة في داخل الجسم. هاي كل الحالات اللي يعني يعالج بها اللينج مودرا. هذا علاج مهم جدا، استعملوه بشكل منتظم، راح تشوفون نتائج مرضية جدا. شكرا لمتابعتكم قناتنا علاج في دقائق، مع السلامة.